في القرن السابع عشر خلال عصر النهضة في أوروبا كان الزواج ممكنا والطلاق مستحيلا. كانت العائلات تجبر بناتها على الزواج، وبمجرد دخول الحياة الزوجية تصبح للأزواج سيطرة كاملة على زوجاتهم، وكثيرا ما تكون المرأة عاجزة تماما عن الدفاع عن نفسها. كان بإمكان الرجال أن يضربوا زوجاتهم وأن يخضعوهن لجميع أنواع المعاملة القاسية دون مواجهة أي عقاب. وبما أن الطلاق كان أمرا مستحيلا، كانت الطريقة الوحيدة للخلاص من الحياة الزوجية التعيسة هي الموت. لذلك لم يكن أمرا غريبا أن بعض النساء تمنين أن يصبحن أراملا. في روما في منتصف القرن السابع عشر كان لدى أرملة تدعى جوليا توفانا محل لبيع المكياج وخلطات التجميل، وكانت إحدى خلطاتها الخاصة خلطة تدعى أكوا توفانا. هذه الخلطة كانت حلا سريعا للنساء غير السعيدات في حياتهن. خلطة أكوا توفانا هي خلطة سامة تقدم للنساء إمكانية الطلاق الإيطالي المبكر من خلال إعطاء المرأة القدرة على قتل زوجها لتصبح أرملة دون أن تكتشف السلطات سبب الموت. صنعت جوليا توفانا هذه الخلطة من المواد السامة المتوفرة لديها في محل بيع المكياج. المكون الأساسي هو الزرنيخ الذي كان يستخدم في تبييض لون البشرة. المكون الآخر هو نبات البيلادونا، وهي مادة كانت تستخدمها النساء في توسيع حدقة العين، إضافة إلى مكونات أخرى. كان أكوا توفانا عديم الطعم وعديم اللون وعديم الرائحة، مما جعل منه سما ممتازا للمزج مع النبيذ أو أي شراب آخر. كمية الزرنيخ والبيلادونا في هذه الخلطة كانت كافية لقتل رجل ب4 قطرات صغيرة تعطى له على مدار عدة أيام لكي لا يكتشف الأطباء السبب الحقيقي للموت. كما أن جوليا توفانا كانت تضع خلطتها السامة في عبوات مستحضرات التجميل، مما يسمح للزوجة الراغبة في قتل زوجها بوضع عبوة السم في غرفتها بشكل اعتيادي دون أن يشتبه زوجها في الأمر. كانت جوليا تؤمن أنها تساعد النساء غير السعيدات في حياتهن الزوجية على الخلاص من هذه الحياة بمساعدتهن على قتل أزواجهن، وكانت تعتقد أن هذا السبب مبرر كاف لفعلتها. في الخمسينيات من القرن السابع عشر اشترت إحدى عميلات جوليا سم الأكوا توفانا وأخذته للبيت ودسته في حساء زوجها وقدمته له، لكن فجأة شعرت هذه المرأة بالندم ومنعت زوجها من تناول الحساء. بعد إصرار الزوج على معرفة الحقيقة أخبرته أنها دست له السم. أخذ الرجل زوجته إلى السلطات، وهناك اعترفت الزوجة أنها اشترت الخلطة من جوليا توفانا. علمت جوليا أن السلطات ستلقي القبض عليها، فهربت إلى الكنيسة لأنها كانت تعتبر ملاذا آمنا. ولكن عندما شاع الخبر في روما اقتحم الناس الكنيسة وسلموا جوليا للسلطات. عذبت السلطات جوليا توفانا حتى اعترفت بتسميم أكثر من 600 رجل بين عامي 1633 و 1651، ومن المحتمل أن يكون العدد الحقيقي أعلى من ذلك بكثير. تبين أيضا أن جوليا توفانا هي ابنة توفانيا دادامو التي أعدمت في باليرمو في جزيرة صقلية عام 1633 بعد اتهامها بتسميم زوجها. جوليا توفانا نفسها كانت أرملة، ويعتقد أنها جربت خلطتها السامة لأول مرة على زوجها. في يوليو من عام 1659 أعدمت جوليا مع ابنتها التي كانت مساعدتها الأولى، إضافة إلى 3 موظفات كن يعملن لديها. تم إعدامهن في ساحة كامبو دي فيوري في روما أمام سكان المدينة. بعد اعترافات جوليا حاولت العديد من عميلاتها التظاهر بالجهل، وادعين أنهن اشترين خلطة الأكوا توفانا لأغراض تجميلية، لكن سجنت السلطة بعضهن وتم إعدام أخريات. استمرت شهرة الأكوا توفانا لسنوات طويلة بعد وفاة جوليا، حتى أن موتزارت قال وهو على فراش الموت عام 1791:
أشعر أنني لن أستمر في الحياة طويلا. أنا متأكد من أن شخصا ما قد سممني بسم الأكواتوفانا.